واش هو التوقع تاعك؟ شوفوا خاوتنا، غنصارحكم صراحة من الاخر. التوقع تاعي يا نديه ب 11 يا 9. هذه اللي خايف منها انايا، خايف من 9، راني مانيش خايف من 11. 11 شغل ديني فرحت، خايف من 9. على بالي 9 شغل تبقى هنا. راني مستريسي يا ودي، انا راه نصوتي تقول لي راني مستريسي. وش الفايدة الباك في الجزائر؟ دوك نعطيك الباك في الجزائر وش الفايدة تاعو، وشغل هذه مليحه، شغل بان الواحد يعرف هذه، حطوها مليح في راسك. اسمع اسمع اسمع. جبتي الباك وديبلوم، شدو علقو في شي كادر. البلاد بغات باباك. ولا الصرف يكون حاضر. دير النفس هاجر، دير الدراع غامر، لا بقيتي هنا غير تسنى الموت ولا زعما نتجاحر. فهمتوا الباك وش هي؟ فهمتوا شغل هذه بان نوصل لكم باللي باينة وش هو الباك وش هي الفرحة وهذه هي. انا كلش انا خاوتنا نسبه الاحرام راهم 51%، 49%، وانا حسب التجربة تاعي تاع العامين تاعي تاع الباك القدم ديما نطيح في النسبة اللي ما تنجحش، وان شاء الله عام سنة نقلبوا الموازين. راهم يزغرتوا، راني مداير ال casque ما نسمعهمش بالدمه. بزاف ناس قالوا لي راك بادي دير في live، بادي راك ديما ملهي ما تقراش، طاف طاف طاف. يصح بربي ان شاء الله يا ربي، خاطرنا قال امين يا ربي نديه ب live ونبين لهم باللي الباك ما كاين حتى حاجة. لا لا، قريت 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 قريت، فهمتيني كنضحك برك، كاني قريت. يحكي ال numéro السري وراه ما عرفتش نحكم الورق وتليفون الزحي. هاتنا نشوفوا كي ولدي يصبر وراه يدير باك وراه يدير باك اخي. 5 6 7 ايش اخر عليها كمتني. صاي صاي، ما تزيدش عليها باديدو، ما تزيدش عليها. واي service مازال ما بداش، واي مازال ما بداش. نهار اللي كنت نحسب في ال bac بال minimum، شغل نحسب اقل نتيجه، شغل قاعد نحي من روحي، واش لقيت؟ لقيت باللي يخرج 10 بال minimum. قاعد نقص روحي، قاعد نقص بزاف، شغل نقص انا كليت حقي، لقيته يخرج 10. سما كي تمد الحقي يخرج فوق ال10. سما بربي ان شاء الله. انا هذه اللي مخليتني الامل. شوف ال site ولا يعرفني يقول لي مرحبا بك اياد، مرحبا بعودتك. عطاني دخلت لكلش. حلوا ال site، حلوا ال site، حلوا ال site. دقيقة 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 دقيقه، calme calme calme. تحل ال site، ال site راه هنا قدامي. الارقام مكسرين، وشي صار يدا خاوتنا؟ 4 زائد 4 ما عنديش. 4 زائد 4 قد تساوي 8، ما غلطوش فيها هذه، صحيت. واي واي، قسما بالله ديتو، قسما بالله ديتو. هاي 10 18. ايه قسم ما قسما بالله نحكي معاك بالخاص كيما هادو. قسما بالله 10 18. زغرت يا ربي، نبداو نزغرتو. إيه. الباك في الجيب، الباك وينو؟ الباك في الجيب. زغرتي راه الحال، ديري لها suspense، ديري خرجي الطاقة هذه. زغرتي عند الباب. واي يا اخي راني حامس نايض، شغل مانيش راقد. واي اما قسما بالله الباك في الجيب. ها ها وليك، ها روح دوك نطفي الكاميرا. ها روح، ها روح، ما تبكيش. ها هاي 10.18 بن ام اياد. ها تقدير مقبول، نحسبوها كيما طراد. زغتي غادي مسحبني، زغتي قدام. واش الزغريته هادي؟ زغرتي واش واه I did it. ندير اغنية، ندير اغنية خليها في قلبي. نديرو ديك تاع الباك تاع l'Algérino. كانت عندي عام 15 3 سنين وانا حاب ندير اغنية تاع l'Algérino هذيك. يا هي وين راحت l'Algérino؟ راهم يخلصوا، صاير ربي يخلص. يا راني نستشفى، يا غي شوف بعيني، يا من بعيد وكحل. تي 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 نلفا والله غير شفتني من والله ما يكتبش. قسما بالله اللي مأمن والله، شغل صح حاجة مقوده. الخاطر اللي ما داش يعاود العام الجاي normal. خلاص. وشوف تعاود معاود الجاي ما زدتيش، زيد عاود libre تديه وما زدتيش، زيد عاود libre تديه. خاوتني نقول لكم بلي ما بارطاجيت الخبر اكثر من راهو ال live واكثر من خي بالك صاي الهضرة تمشي ليه ليه. كون نقول لكم ما بغي نكتب ودي الخرطي دابا كون يظهر كتب fake وما كاش منه، وعيطتي وديت الباك الفرح. باش كنت يصير بينا 200 عبد. اسمع، imaginez باك نحكي دقيقة دقيقة، سؤال دقيقة برك، دقيقة نسقسيك سؤال جاوبيني نسقسيك، خلينا نشوف كان نفترضوها زورتها parce que كاين طريقة نزور بها و10 كتبتها 10.18 باش تبان صح. كيف وتي عيطتي وصاي déjà la famille كامل سمعت بلي ديت. ها هم كانوا يتفرجوا في ال live، ايه على بالي. هما خاوتنا تهلاو في رواحكم، انا رايح نتلاقاو ال live من بعدا هكاك. وهي تهلاو لي في رواحكم، abonnez في الكيك.